اي سكينة ماكو، خليها بخالتك تشتغل بنجرجية. تعرف خالتك لو ذكرك؟ انا اخوك. زين تجوز الخالتي. مرخصتك سكينة سيدي، تعال واشوف فيها خالتي تغطية وقدرها من الزرقاء. تعال تعال تعال، جيبه جيبه جيبه، حبيبي لك حبيبي ابو الصوت ابو اللوت ابو الخبر، لك تجاوز يا خالتي. تعال تعال، كل سالفتك باقي. تعال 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 تعال، وشك جيبه جيبه، ربده كنا على وشك على وشك مقدرها من الزرقاء ابو الصوت ابو اللوت الخبر. تعال تعال على وشك من الزرقاء، شفته مقدرة، شوف ست خالتي ولك. لا لا لا، جواز شفت خالتي هذا ابن الجواد مستربط. كافي بعد. اليوم ابوي عليك، اليوم ابوي عليك اليوم سيدي، خليني خليني خليني. بعد الصدق شنو السالفة؟ بعد لا تبكين عاد خش ولك. يلا حباب، يلا صير بودع، اعطيني بوسه. شنو السالفة؟ المرافق الترس عندنا منهولة ماكو، تقدر تسرب عليك ابوي عليك. شوف هاي قايم، انت اسمك موجود بالقائمة، ليش ما طلع الفياسات؟ ده شوف تشلب علينا وتشلب بينا. من البداية الفلوس. جادي ولك اخبزك عليك رعتك هسه، خايس حقير ابو الزرابيل. رقمك سريع سريع ولك، دير بالك. ولك تتذكر مرة انت نسيتك خوانتنا بضرطة قاتلة وسعر يظل الشيطة خيستة. شايف اذا عديتها ثاني مرة قدام الجماعة اقوم لك سريع سريع اطحنك طحن قدام الواجب، اطب بزرفك. كنت ماكل زهدي زايد عن اللزوم. ولك انت 24 ساعة تاكل زهدي، شيل الصخرة لو التيس مربين احنا. هاك يلا، هذا الفصل مال الضراط بس تفصل وراكم احنا. يلا هاك هاي فليسات وضبهن بجيبك. والله شفتك ضرب ثاني مرة مو ابي افج روحي بك، ساقط سافل ابتلينا بالزباين هاي ابو تيوس. هذا ماكو اذا ما يقول لي الفليسات وين ضامن افجر الجمجمة مالتك، افجرها والله، افجر الجمجمة مالتك. وين ضامن الفليسات؟ يلا احكي احكي ولا افجر روحي ما اسيبك هسه. يلا وين سريع، وين الفليسات؟ يلا خيس، وين الفليسات؟ جيبه. القاهن عند خالتك بضامن جوا باللباسات. خالتك يا الباس بين، قل يا يا ما بجيب اكو جيب اللباس، يلا قل لي اكو جيب اللباس، قل لي على السريع، يلا يلا بسرعة على وجهك. قل لي وين ضامن الفليسات يا الباس؟ ما تجي ايش الخوص سريع سريع. مرة كنا نشتغل عمالة طالعين 5 الفجر، وحنا بينا 7 عمال، حمل شلخ حسميته حصو سريع سريعي. تدري ابو البيت جاب لنا باذنجان سليق من الصبح، باذنجان الله وكيلك. اكو عامل يجيبوا له باذنجان، شو سويت؟ زبت الشلاخ ماكو، شمرته في الطابق الثاني، كفرت بيه. تعال استلف وياك. وين الفليسات نطلبك بيه هنا؟ لا ما تعطيهن للرجال هذا اللي قبال. خبزك خبز. اليوم نمرك بالليل ماكو تحضر فليسات، ترى خبزك كذا انا اشوفك فوق. هاولك شدك بطل بلاتي جايلك عمي، هاي شو القعه هاي؟ ها خيرك شكو حالك التليفون حرك عليه خاف نقول. ولك الواجب تجتمع الفنادق 5 نجوم، مو بالصحراء بتشوف بعران عنده سخون سحبينا طليان غنم بالصحراء، بالصحراء نجتمع ماكو غير هذا مشان الصحراء. بعدين ما تصورت هنا الجماعة ماكو كاميرات الناس تجينا الشرطة تكبس علينا، قوات امنية تكبسنا، احنا ناس ما نستحي، احنا ما بينا حق، احنا ناس كلاوتشيه.